ازاي بتعامل مع المواجهه في حياتي. انا بصراحه بواجه على طول ما بستناش. لما بيبقى فيه مشكله او بيبقى فيه اي موقف محتاج مواجهه، انا بصراحه من الناس اللي بتواجه، احب اقول اللي عندي واللي شايلاه، علشان انا بحس ان الواحد لما بيواجه اللي قدامه بيقول كل حاجه، ده احسن لان المشكله بتتحل. فدي الاستراتيجي اللي انا بتبعها بصراحه، ان انا بواجه على طول. اصعب مواجهه بالنسبه لي، انا شايفه ان كل مواجهه وقتها بتبقى اصعب مواجهه، يعني بمعنى كل موقف محتاج مواجهه في الوقت اللي بيحصل فيه الموقف ده بالنسبه لي بيبقى اصعب مواجهه. ممكن لما يخلص الوضع او لما يخلص الموقف اللي انا فيه وتعدي المواجهه، ولما افكر تاني في اللي حصل ممكن فيه فعلا بعض المواقف بتبقى اسهل اهين، لكن انا بالنسبه لي وقتها بشوفها كبيره قوي، بشوفها اصعب حاجه وببقى عايزاها تعدي باي طريقه. فانا من النوع ده، بشوف الحاجه كبيره قوي ساعتها، فالمواجهه بالتالي بتبقى كبيره.